Shopping صار أحيانا على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. كلنا بنعوز براد مي للشرب خاصة بالصيفية. Water dispenser مزودة بمفتاحين أكيد للمي السخنة وللمي المسقعة. مصروف الكهرباء كتير قليل، وفي ميزة إنه مزود من تحت بفريزر، فينا نحط مي ونسقع ونفرز شو ما بدنا، وأكيد في خزانة تحت الفريزر تنحط فيها أغراض ال spare. فيكن تحصلوا عليه ب 115 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. كتير أوقات منحب نقوي عضلاتنا وما منعرف كيف. هال Bootymax مكنة العصرية يلي عملت ثورة بعالم الرياضة، بتقوي لنا عضلاتنا بكل جسمنا. أول شي فيها تقوي عضلات الأرداف والقفا بنفس الوقت، بتذوب الدهون والشحوم بتتكسر، وبيصغر قياس البنطلون وبناخد الشكل الجديد الحلو لجسمنا. بالمسكات الفوقانية فينا نحرك ونمرن عضلات الكتف والإيدين. Bootymax حركاتها كتير هينة وما بتتطلب قوة وبتعطي نتيجة بوقت كتير قصير. Bootymax منضبة بهالطريقة وما بتاخد محل أبداً. فيكن تحصلوا عليها ب 46 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو Cello Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. Cello Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. Cello Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب 36 دولار ولل double vitrage ب 75 دولار، والأهم إنه مكفولة ل5 سنين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. قد ايه بنعطل هم بس بدنا نقطع شيء، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخد معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع Coupe Express انحلت هالمشكلة. Coupe Express هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقص لنا حيلا شغله بدنا اياها بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية، بقص الجزر، البصل، الخيار، الذرة، بطاطا، جبنه، دجاج واللحمة. Coupe Express مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا تنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا على الواحد ب 24 دولار أو الاثنين ب 30 دولار بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. إذا شعرنا frisé وعم بعذبنا تنملسه أو بدنا نعمل brushing بسرعة لأن إجينا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق، هالفرشاية هي الحل. Straight Pro على الكهرباء، مصنوعة من أجود أنواع السيراميك، بتحمى كتير بسرعة وفينا نقوي أو نخفف حرارتها مثل ما بدنا، وأكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجة، يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه هال Straight Pro بتقوم بالمهمة وشعرنا بيملس بسرعة. فيكن تحصلوا عليها ب 36 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. Shoe organizer هالشبه الخزانة يلي بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بتتخزق وبنفس الوقت منا ثقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساعد 12 جوز أحذية مقسمة مثل ما شايفين لكازيات مرتبة، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا إنه نختار ال shoes يلي بدنا. قياسها مناسب كتير، 55 ب 60 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة. وفينا حتى نوقفها ونتركها زهرة برات الخزانة لأنه حجمها practical ومرتب. ولأنه حجمها مثل ما ذكرت practical، فيكن تحطوا 2 أو 3 shoe organizer حد بعضهم. ب $26 بتحصلوا عليها، والعرض هلا كل ما تشتروا 2 shoe organizer بتحصلوا على ثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم free delivery. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير وعذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibratone Max الجديد انحلت هالمشكلة. Vibratone Max كتير قوي وسريع، بيبرم لحد 900 برمة بدقيقة تيعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، شد العضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibratone Max فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، أو نحن وعم نسمع موسيقى، وبحيا لمحل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibratone Max فيكم تحصلوا عليه ب $88 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. كلنا بنعرف انه كل اعصاب جسم الانسان موصولين بالاجرين، وكلنا بنحب نعمل foot massage. هال foot massager مزوده بباك فينا نعبيه مي اذا بدنا، كما فينا نعمل foot massage بلا مي. وفي حال بدنا مساج مع مي بنقدر نخليها على حرارتها الطبيعية، وفيها ال foot massager تسخن المي كمان اذا حبينا. والباك كعبه كاوتشوك لحتى ما تسحط الاجر ابدا. نحن ما قلنا الا ندورها ونحط اجرينا فيها، كما انه مزوده ب rouleau متحرك لحتى نعمل مساج للاماكن يلي بدنا نعمل لها مساج بكتير دقة. فيها زر على الواحد بتعمل بس مساج، على 2 بتسخن المي مع whirl يعني بتفقفق، وعلى 3 بتعملنا مساج مع whirl بمي فاترة. رائعة بالشكل والأداء هال foot massager، فيكن تحصلوا عليها ب $60 بس. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم free delivery وين ما كنتوا بلبنان. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.